هذا كان المنشد أخونا إعزاز علي بن أحمد علي، كان ينشد أمام حضراتكم. إخوتي الكريم وأساتذتي الأجلاء، فالآن نريد أن نقدم هذا البرنامج والحفلة السعيدة إلى الأمام، ونقصد إلى الموضوع الأصلي. والموضوع الأصلي هو الخطابة. فلأجل ذلك أريد أن أدعو أمام ساداتكم الخطيب البارع والخطيب المسطع الشيخ الأخ محمد فيصل بن إعجاز حسين، فليتفضل إلى المنصة ويخطب أمام حضراتكم. الحمد لله الملك القهار الرحيم الغفار العزيز الجبار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، لماذا هزمت الأمة؟ نعم، لماذا هزمت الأمة؟ هل لأن الأمة ضعيفة؟ أما لأن الأمة فقيرة؟ أما لأن الأمة قليلة؟ والجواب من الفم: أمة الإسلام لم تكن ضعيفة، الأمة لم تكن فقيرة، الأمة لم تكن قليلة. إذن لماذا هزمت الأمة؟ نعم، لماذا هزمت الأمة؟ هزمت الأمة الآن لأنها لم تعلم قدر ربها وخالقها. إي والله، الأمة الآن جهلت حقيقة ربها وخالقها. والله ما تجرأت الأمة الآن على الله بمعصيته إلا لأنها جهلت حقيقة ربها وخالقها. والله ما كفر بالله إنسان إلا لأنه جهل من حقيقة ربه وخالقه. والله ما ترك إنسان الصلاة ولا ضيعها إلا لجهله بحقيقة ربه وخالقه. والله ما خرجت متبرجة من بيتها كاشفة عن وجهها وعورتها إلا لأنها ما علمت بحقيقة ربها وخالقها. والله ما استعان الناس ولا استغاثوا بغير الله ولا طلبوا العون والمدد من غير الله إلا لجهلهم بحقيقة ربهم وخالقهم. والله ما ظن الناس أن أصحاب القبور ينفعون أو يضرون إلا لجهلهم بحقيقة ربهم وخالقهم. والله ما ادعى المدعون أن لله ولد إلا لجهلهم بحقيقة ربهم وخالقهم. لذا أيها الأحبة، أحببت أن أصحبكم اليوم ليتعرف على الله. فمن هو الله؟ الله اسم لصاحبه كل مدح وحمد. الله اسم لصاحبه كل ثناء ومجد. الله اسم لصاحبه كل جمال. الله اسم لصاحبه كل جلال. الله هو الاسم الذي ما ذكر في قليل إلا كثر. الله هو الاسم الذي ما ذكره مغلوب إلا نصر. الله مالك الملك وملك الملوك، قلوب الملوك بيده. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد
عاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله هو الغني الأول الذي لا شيء بعده، والآخر الذي لا شيء قبله، الباطن الذي لا شيء فوقه، الظاهر الذي لا شيء دونه. إنه الله لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الباصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر. هلا نظرت يوما إلى السماء وارتفاعها وإلى الأرض وأحجاجها وإلى الجبال وأحجامها وإلى الشجرة وأغصانها وإلى الطير وطيرانها فلله بالآفاق آيات لعل أقلها هو ما إليه هداك ولعل ما في النفس من آيات عدد عجاب لو تراه عيناك. أيها الإخوة، إن الذي تحدثت معكم به عن الله قليل من كثير، غيث من فيض، ولكن هذا هو جهد المقل. فاسألوا الله أن يسامحني على هذا التقصير وأن يتقبل مني ومنكم صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.